اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ فيديو جديد ويوم جديد، واتمنى الفيديو النهارده يعجبكم. وطبعا الناس اللي ما تعرفنيش فانا نور عماد ودي قناتي. طبعا اتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد انا هنزله. ويلا بينا نبدا الفيديو ونشوف النهارده الفيديو بيقول ايه. بس طبعا اول حاجه كده تعمليها يا ست الكل انت وهي، تنزلي بسرعه تحطي لايك للفيديو. وطبعا ما تنسيش الكومنت القمر اللي بتصلي فيه على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ويلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه النهارده. والنهارده فيديو كده يعني مش هتحرك ولا هعمل روتين ولا اي حاجه. النهارده كده وانا قاعده معاكم هوريكم يعني يعتبر جزء من مشتريات رمضان، وفي نفس الوقت الحاجات دي اصلا كانت عندي، وهقول لكم ازاي انا قدرت ان انا احافظ عليها علشان تقعد معايا كل السنين اللي جايه باذن الله. فطبعا النهارده هوريكم كده جزء صغير، وباذن الله بقى الفيديو الجاي على طول هيكون مشتريات رمضان من الزينه بقى وادوات المطبخ اللي ناقصاني والكلام ده كله. طبعا بشكركم جدا جدا على كومنتات القمر اللي شفتها في فيديو المشتريات اللي فات. بجد الفيديو يعني فرحت جدا اللي هو نال اعجابكم، وناس كتير قوي عجبها الفيديو ودخلوا كلموني عليه وعلى المشتريات اللي فيه، والتعليقات بتاعتكم كانت كلها قمر. فيلا بينا بقى كده هوريكم النهارده ايه الحاجات اللي متوفره عندي، وايه الحاجات اللي هلاقيها يعني ناقصاني وكده وهنزل اجيبها. طبعا انا قلت افرز كده الحاجه الاول اللي عندي عشان ما اكررش الحاجه، مثلا لو عندي حاجه مره او اتنين فما اكررهاش تاني، فاهمين قصدي ايه؟ يلا اول حاجه كده نبدا بيها، وهي حاجه بصراحه انا بحبها قوي قوي، ودي بوجي وطمطم. بصراحه دول عندي من بدري، وكانت ماما اللي جايباهم لمالك ولوسيندا. فبصراحه بصوا كانت عندي من عمر لوسيندا، يعتبر كان اول رمضان للوسيندا وكان لسه عندها شهرين. فدي كده بقى لها 4 سنين معايا. فانتوا متخيلين محافظه عليها بنفس الشكل بنفس بصوا نظافتها بكل حاجه. طبعا انا الحاجات دي مش بطلعها يلعبوا بيها، دي بس بطلعها وقت رمضان، هو الشهر بتاع رمضان بس اللي بتخرج فيه بوجي وطمطم، لكن غير كده بتبقى متشاله. بصوا بقى شكلهم حلو قوي ازاي. بصوا ايه رايكم فيهم؟ حلوين قوي. دي اول حاجه، يعني اقدم حاجه كمان معايا من حاجه يعني رمضان وكده. فدي كده اول حاجه معايا كمان ايه. بصوا دول اللي جنبي معايا في نص منطوطي كده خالص. بصوا جميل قوي، بصوا شكله هو ابيض في جلد كده وشكله حلو قوي. ده تقريبا ده كان فرع واتقطع منه، فانا بقى احتفظت باللومه الصغننين دول يعني. تالت حاجه بقى معايا النهارده المبخره القمر دي، ودي كنت جايباها من النزهه، كنت جايباها السنه اللي فاتت دي، كنت جايباها من النزهه من محل اللهم صل على النبي بابا المجال تقريبا. فبرضه حلوه قوي. بصوا شكلها هي بتتفتح كده من فوق، ودي ستانلس. بصوا الدرج بتاعها وقع بس ما علينا بيتركب، بس انا عشان نيلتها قوي في البدايه. بصوا الدرج بتاعها بيتركب كده. اتفكت ولا ايه مش عارفه. بصوا بقى هي المبخره ركبتها تاني. بصوا هي فيها حته ستانلس كده عشان تحطي فيها البخور والفحم، وطبعا بتقفليها وبيطلع من الاخرام دي هنا مخرمه كده. وهنا ده الدرج لسه قايله لكم عليه بس مش خايفه يقع تاني. الدرج ده عشان البخور وكده يعني بتحتفظ بيه جوه. بس قولوا لي بقى ايه رايكم فيها. كنت جايباها ب45، فدلوقتي ممكن مثلا تعمل لها 50 جنيه او حاجه زي كده، ما بيغلوش قوي بصراحه يعني من السنه للسنه. كنت جايباها زي ما قلت لكم من النزهه شارع طه حسين. بصوا دي حاجه من اللي انا كنت جايباها السنه اللي فاتت. عندي بقى قدامي هنا كده افرع كتير قوي. بصوا اول فرع الحاجات دي يا جماعه انا والله العظيم محافظه عليها من السنه اللي فاتت والسنه اللي قبليها، يعني من ساعه ما اتجوزت انا. ده كده تامن رمضان يعدي عليا وانا متجوزه، قبل يا رب رمضان رقم 80 باذن الله. فده كده تامن رمضان. فطبعا من ساعه ما اتجوزت كل سنه يعني حتى قبل موضوع اليوتيوب والكلام ده كله، فانا كنت بحب يعني ازين الشقه على طول باستمرار. والناس بقى اللي متابعاني من القناه اللي فاتت، يعني كان عندي قناه قبل القناه دي، كان يعني اكيد شافوا معايا المشتريات وشافوا معايا الجولات في النزهه والجوله بتاعه الخياميه، وكمان زينه الشقه. يعني هحاول انزل لكم كده صور من السنين اللي فاتت. بصوا ده كده الفرع بيبقى كذا واحده. طبعا انا كنت عامله قناه قبل دي بقالي حوالي داخله في 3 سنه دي على اليوتيوب، وربنا ما وفقنيش في القناه التانية وحصل فيها مشاكل كده وقمت عملت قناه جديده. بصوا كمان في فروع تاني. ده اول واحد حاسب مالك وده فرع تاني نفس الشكل، يعني دول كده على بعض فرعين يعتبر. بصوا الطير ازاي، وبصوا الورق جديد يعني قليل قوي لو في حاجه مقطوعه، بس انا ارجع ورا قليل قوي لو تلاقوا حاجه يعني. هنا بقى ده برضو شكل بكار بس شكل تاني. بصوا
مختلف يعني في المقاسات مختلف وكمان في اللون. بصوا المقاس مختلف واللون. فده كمان فرع بس كبير بقى، ده كبير بصراحه، بحب الفرع ده قوي. فقولوا لي بقى ايه رايكم فيه. وده كنت جايباه ب 15 جنيه، والصغير ده كنت جايباه ب 10 الفرع. بصوا كمان ثواني، في كمان ده فرع برضو تاني بيجي وطمطم، كل ده ورق. بس انا بقى يعني احلى حاجه فيا اللي انا بعملها، اللي انا اول لما الشهر بيخلص وانا بنضف تنظيفات العيد، بقوم مطلعه ايه الورق تاني واحطه بقى في الكيس بتاعه، الكيس اللي هو المفروض ده هو نفس الكيس اللي انا شاريه بيه عامه، مش بغيره، بس انا فضيتهم عشان صوت الاكياس. بحطه تاني في الاكياس بتاعته وبشيله، بيفضل زي جديد وزي ما هو يعني. ده تقريبا برضو بقاله معايا سنتين، ده كده 3 سنه. بصوا بقى ده تقريبا معايا بقاله 3 سنين او 4 سنين حاجه زي كده، لان بصوا متهالك. بصوا هنا في ورق متقطع، بصوا في ورق متقطع، بس ده تقريبا من عيالي يعني هم اللي بيقطعوا، غير كده كان هيفضل زي ما هو جديد. بصوا عشان تصدقوا اللي هو مستخدم، ده الحبل اللي بربطه بيه يعني لو عايزه اطول بيه او حاجه. والفرع ده معايا منه تاني، بصوا معايا منه فرعين كبار، كنت برضو جايبه الواحد ب 15. بس كده دي بقى الافرع بتاعتي كلها. قولوا لي ايه رايكم فيها. ومش عارفه الصراحه اجيب تاني يعني ولا استكفى باللي عندي. لو لقيت اشكال جديده وحاجه تانية جديده هجيب، ما لقيتش ولقيت نفس الاشكال دي مش هجدد يعني، هخليهم هم. فدي كده بصوا دي كل الافرع اللي عندي ان شاء الله. دول 2 و2 5 2 و2 4 و1 5 6. عندي 6 زي ما قلت لكم، دول 6 فروع او 7 تقريبا مش عارفه، او 2 4 6 فروع. بصوا بقى اشكال كتير جدا. فقولوا لي بقى ايه رايكم في المشتريات بتاعتي دي بتاعت السنه اللي فاتت. زي ما قلت لكم لسه ما نزلتش، وطبعا اول لما انزل مش هنساكم طبعا في الجوله اللي الكل بيحبها. يلا بينا بقى نشوف ايه تاني. بصوا ده فانوس. الناس اللي كانت معايا من القناه القديمه هم اللي عارفين الحاجات دي كلها، لكن طبعا القناه دي عشان فيها ناس جديده وناس ما تعرفنيش وناس اول مره تشوفني، فبالنسبه لكم المشتريات دي يعني جديده. فاهمين اقصد ايه؟ بصوا بقى الفانوس ده خشب بس هو طويل يعني، بس انا حاطاه كده جاي لي لحد فين، هو طويل يعني حلو كده. بصوا طول دراعي تقريبا، طول دراعي لحد الكوع كده. ده برضو كانت ماما اللي جايبه له السن ده، فكان اول سنه ليها، كانت لسه صغنونه خالص. لا كان عندها سنه يعني، لان هي اول رمضان كان عندها كام شهر بس، لكن تاني رمضان كانت خلاص قفلت السنه كامله. فجبت بقى المالك فانوس صغنن يلعب بيه، وقلت لها لوسندها بما ان هي مش هتعرف تلعب بالفانوس الصغير فهاتي لها واحد كبير احتفظ بيه في الشقه. فجابت لي بقى القمر ده. قولوا لي ايه رايكم فيه. بصوا بقى شكله، قولوا لي ايه رايكم فيه. هو كان في الليد كده بينور، بس طبعا خلاص يعني توفى الى رحمه الله تعالى، ما بقاش موجود. ده خليه جنبي هنا كده، خليه هنا، شكله جميل قوي بصراحه، اللون بتاعه حلو قوي، وانا بحب الفانوس ده جدا فوق ما تتخيلوا. مش عايز يقف، مش عارفه ليه، عايزه احطه هنا يقع ورا. خلوه كده بس شكله حلو قوي. هنا بقى حاجات بقى ايه تحفه، هنا بقى تحفه التحف. افتح دي احلى حاجه، احلى حاجه اللي هو ماسكها دي. هنا بقى معانا دي كمان، ودي بقى مش هتتخيلوا اصلا بتاعت ايه، دي مش من مشتريات ولا حاجه، دي يا جماعه كانت توزيعات السبوع بتاع مالك. بصوا شكلها قمر ازاي، منظر الكعبه كده، بحطها ايه على الترابيزه يعني، وفي التصوير بقى وكده بيبقى شكلها حلو قوي، وكمان قطعه ديكوريه يعني جميله قوي. التليفون كل شويه يفصل بسبب ان كل شويه حد يرن عليا، مش فاهمه في ايه، الناس كلها بترن دلوقتي في الوقت اللي انا بصور فيه. فدي بقى قلت لكم دي بتاعت مالك، وبتاعه توزيعات السبوع بتاع مالك، كان معاها هنا السبحه وكانت طبعا متكيسه. بصوا بقى شغل ايكيا العالي قوي يعني، شغل كده فاخر من الاخر. بصوا فانوس ايكيا اللي كنت هموت واجيبه، والحمد لله ربنا رزقني يعني، جبته السنه اللي قبل اللي فاتت من الخيميه. كنت طبعا بجيب حاجات من الخيميه، وكنت عامله كمان جوله جميله قوي. هحاول انزل اعمل لكم جوله السنه دي كمان يعني، هحاول بصراحه ما وعدكوش، بس يعني هحاول على قد ما اقدر. كنت جايباه ساعتها ب 50 جنيه او 65 جنيه حاجه زي كده. عامه هو دلوقتي ما يعديش ال 60 جنيه لان خلاص يعني بقاله فتره، فالحاجه لما بتقعد كتير ما بتبقاش غاليه يعني، هو ممكن يعمل كمان 50 45، وهو برده مقاسه اللي هو الكبير ده يعني حلو قوي. بصوا هو ما كانش بالشمعه طبعا ولا حاجه، انا اللي جبت الشمعه بتاعته وحطيتها جوه، بس انا جبت الشمعه اللي هي العاديه دي، انا مش عارفه، المفروض كنت اجيب اللي هي الشمعه الالكترونيه. فباذن الله لما انزل هحاول اجيب كام شمعه كده الكترونيه، عشان انا حاسه ان انا هحتاجهم كتير قوي السنه دي في الديكورات بقى وكده.
بصوا قولوا لي بقى ايه رايكم في اللون. اللون قمر قمر قمر، كان عاجبني كل الالوان، مفيش ولا لون ما كانش عاجبني. كان عاجبني الاسود والابيض والمنت جرين، كان تحفه قوي. بس ما جبتوش انا، مش عارفه قلت اسود يعني عشان احطهم على الترابيزه ابقى عامله كده ماتشنج. بما اني كمان عندي كده، عندي ده قصدي عندي الشمعدان المعدن ده برضو كنت شارياه السنه اللي قبل اللي فاتت، برضو تقريبا معايا بقاله 2 أو 3 سنين كمان، مش متذكره قوي بصراحه. وده كنت جايباه من واحده صاحبتي، يعني كانت بتبيع الحاجات دي، يعني عارفه حد بيصنعهم، حد قريبها وهي كانت. فبرضو ايه كنت جايبه منها ده، بصراحه شكله حلو قوي، وهشوفها السنه دي لو بتعمل الحاجات دي او بتبيعها تاني، فهطلب منها كمان حاجه او حاجتين. هي بصراحه كان عندها اشكال كتير قوي وحاجات حلوه قوي بصراحه، وكمان كان سعره حلو قوي، تقريبا كان سعره 70 جنيه حاجه زي كده. هو معدن ومرشوش كده باللون الذهبي. بصوا بقى، وقلت له برده الشمعه الصغنونه دي، قولوا لي ايه رايكم فيها. عايزه اقول لكم ان دي اصلا كانت شمعه واحده، اللي هنا واللي هنا دول كانوا شمعه واحده وانا قسمتها، بس لقيت يعني المقاس بتاعها حلو قوي، يعني هي حلوه قوي المقاس ده عليها، لان كانت طويله جدا، كانت هتخبط هنا ما كانش هتبقى شكلها حلو. فقولوا لي بقى ايه رايكم فيه. وباذن الله برده لما انزل عايزه اجيب كام قطعه كده جولد، يعني بحب اللون ده قوي، فعجبني بقى قوي. بصوا انا كنت جايباهم عشان كده. هحاول احط لكم صوره او مقطع فيديو من التنظيمات اللي انا كنت عاملاها لما فرشت الحاجات دي على الترابيزه، كان شكلها عامل ازاي. بس كده هو ده شكله. خلوا بقى هنا. ودي بقى يا جماعه، دي بقى القمر بتاعتي، جايباها السنه اللي فاتت من محل بابا المجال في النزهه الجديده برضه. طبعا المحل ده غني عن التعريف، يعني مش محتاجه اقول لكم عنوانه بالظبط ولا الكلام ده. هو في مش عارفه 3 طه حسين تقريبا في النزهه الجديده، هو اللي هينزل النزهه الجديده. يعني الشوارع هناك مليانه بمعنى الكلمه محلات، فاي محل هيقابلك هتعرفي تخشي تشتري منه اللي انت عايزاه. انا طبعا كنت نازله برضو، كنت عامله جوله حلوه قوي في التوربيني ودولار، والمحلات هناك كلها بصراحه جميله. وكنت جايبه ده من هناك، كنت جايباها ب45 جنيه تقريبا، 45 جنيه. كان في الشكل التاني اللي هو شكل عربيه الفول، برضو عجبني قوي، لما انزل السنه دي هجيبه. دي كده علبه مناديل، وعايزه اقول لكم بصوا شكلها حلو قوي. قولوا لي ايه رايكم فيها. هي كانت بتنور بس انا عيالي بوظوا النور بتاعها. عارفين هو الليد الصغنون ده اصلا بيتباع لوحده، لما انزل هجيب لها واحده. يعني برضو الصينيه القمر دي كنت جايباها من الخياميه، وكنت جايباها ب25 جنيه تقريبا. بس كده دي المشتريات بتاعتي. وكمان معايا بقى قفر على النور دي، عندي كذا واحد بصراحه، عندي كتير قوي. انا معايا دول دلوقتي ومش عارفه الباقي فين، وفي برضو واحد متعلق هنا في الصاله هوريه لكم دلوقتي. بس دي اخر حاجه معايا وريتها لكم، كنت جايباها ب15 جنيه. دي بقى المشتريات كلها اللي معايا، واتمنى الفيديو النهارده يعجبكم. وكمان ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتركوا في القناه لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا بقى ايه، اودعكم كده مقطع بس صغير هوريكم كل المشتريات اللي معايا وبس كده. بقى اشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامه.